السلام عليكم، كي دايرين؟ ça va؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين ومهنين. اليوم ان شاء الله نصايبوا اسهل بريوات واحسن بريوات، ساهلين وكيجيو بنان، كيجيو من داكشي زوينين. بالنسبة للبريوات، هنا عندنا البيض مسلوق، يعني البيض هنا كيبقى اختياري ليك انت، شحال عندك ديال الكمية ديال الناس غادي ديري. انا راه سلقته ونقيته، ولكن الا كان كيبان لكم هكاك مقبوش، هذاك راه البيض البلدي كيبقى لاصق الجلدة ديالو. وعندنا هنايا القطع ديال الفرماج. انا تقريبا كندير فرماجه مع بيضه، الا بغيتو تزيدوا الفرماج ممكن تزيدوا. انا ملي كنبدا نخلط، الا بان لي الفرماج ناقص كنزيد. بالنسبة للقامه، عندنا الملحة والكمون، يعني كاينين اربعة د الحوايج: البيض، فرماج، ملحة والكمون. انا غادي نقي الفرماج، نديرو هنايا، نخلطو، نقطع البيض، نخلطو معاه ونوريكم ان شاء الله التتمه. ها هو، شوفوا، من بعد ما قطعت البيض ونقيته غادي ندير شوية الملحه. ما تكثروش الملحة لان عرفتوا الفرماج مالح، باش ما يجيوش يعني مالحين بزاف. ونديرو شوية ديال الابزار وحده باش غادي نخلطهم كلهم، نخلطهم مزيان. صافي هكا، وغادي ان شاء الله نعمر بهم هذوك البريوات. يعني كتبداو بحال كتقطعوا بحال هكا بمعلقه وانتم كتخلطوا حتى كيتخلط كلشي مزيان. يعني ملي كتبدا تهزي كتهزو بحال هكا، شوية ديال البيض وشوية ديال الفرماج. اكيد راه تبارك الله ما شاء الله كلشي حادق. الحقيقة كيجيو بنان هاد، حتى اللي بغى يخشيهم في الفران يخشيهم في الفران. انا غادي نقليهم، ولكن الا بغيتي تخشيهم في الفران دهنوهم، يعني الورقة اصلا كتكون مدهونه، زيدوا دهنوهم واحد شوية صافي وخشوهم في الفران. voilà، هي شو معلقه لصق فيها الفرماج. المهم دابا هو وجد. انا دابا غادي ان شاء الله نبدا نعمر فيهم ونقليهم ونوريكم شكلهم النهائي. بالنسبة للورقه، المهم ان الورقة كنقسمها، يعني كندير لها الزيت، كنقسمها هكا على 4 الورقات ولا 5 الورقات، وكنخشيها في ال congélateur فوق ما بقيتها، يعني فوق ما بغيتها كنجبدها وكنخدم بها، نخليها حتى كتذوب. صافي دابا هكا غادي نبدا نشكل ان شاء الله البريوات ديالي. وها هي البريوه. غير واحد الحاجة ما قلتهاش، يعني اكيد بزاف الناس عارفينها وكاين اللي ما يكونش عارفه، هو البلاصة اللي كتكون ملسه هي اللي كتكون الفوق. يعني دابا هاد البلاصة كتكون ملسه، اللي كتكون حرشه كتكون لداخل. صافي غنبقى انا هكا حتى غادي نطويهم ان شاء الله كلهم ونكمل معكم. صافي دابا شوفوا هما طويتو، وغادي ان شاء الله غادي نبدا نقلبهم. يعني الطويل تبارك الله كلشي كيعرف ليه. ها هو الشكل ديالهم النهائي، شوف تبارك الله كيفاش كيجيو رائعين، ما شهيتكم فيهم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم البريوات ديالي ديال اليوم، وبصحتكم وراحتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، والى اللقاء.